Bon، السلام عليكم حبابنا. نتكلمو اليوم على واحد ال fichier في التليفون يديرلك la mémoire. هذا ال fichier تدخل les dossiers تاع التليفون، تدخل ال dossier هذا DCM، تلقاه هذا ال fichier thumbnails. هذا دوك نوريكم دروك، هو فيه fichier فيه 2 giga 54. هذا يديرلك ال mémoire كي تقعد تسيبريمي، تقعد كيما نقولو تعمر التليفون، تبقى غير تصور les photos. هذا تسيبريميه وما تقدرش تشوفه في التليفون، لازم تسيبريميه كيما نقولو بالطريقة هذه، لازم تكونيكتي التليفون مع الميكرو وتسيبريميه، ولازم كل مرة تسيبريميه parce que هذا مرض في التليفون. وشكرا لكم.